مفكرين ما يوميكي نوبنا حضارن دور أوراركي تنا عاداتي جو تقاليدي جو نراركي تنا الجرجاري جو باتتي جو نراركي يوم مفكرين ما تربونا آدمي جورجنا اللي عندي توي إتي بسايتو كاغرانجي إن بيوتنا إن كاشينا ألواني سايتو كاغرانجي إن ألواننا زينة كنيغو سايتو تيمبونجي من ناتين دور ويتاكسونجي نخيلنا إشيت المنندقي إلهنا الجمال أببونندقي يوم الفكرة ما إنجي جورجنا اللي نندقي أرويدا كربنا اللي نوبة ميرترين تلي واخواني تلي وي نبادو الله بجور وي تلي واخواني تلي وي نبادو الله بجور وي تلي واخواني تلي وي تلي نبادو اصلي مرد وشرا تمام سهيل كرسلما قرية كرسلما خالصر آرتما زماتو والجو فرعوني كيني يامرتو بلد ويرسو محتقو سهلجو محتي سهلنا شريك كما بلد ويرنجو ملك فرعوني ويرتارجي إقناع كورسكوس وعمل قراءة كاوسنه مبرر كان الملك سنو سرت أو كوسو إقناعي إليك بقى سهلجو محتي هنا برر السوير ده سهل جواري سهل نارت جواري كانوا مجد سلوجتي أنجوجنجو كورورتي تينجنجو تينجارتي مالتيجنجو محطتي سهل جواري آرتما تنادميجو قليل تنيمة تنادميجو نادل تنيمة ويرك الدولة ويرك بيرجرا سهل البلد الوحيد كرسلما أكثر من 3000 سنة منا أنا عندي آثار دارنجا آثار فرعونية دارنجا حجر المجاعة أشهر حجر على مستوى العالم عند حجر المجاعة سهلوما إني سبر إيوه دليل ما إن سهل كرسلينك أقدم بلدت نوبر سهلو آدمي ملينو بيقبينت ملي بس يلو مدى سرجوكا عربي كور بس إننا أول لغة نوبيتي نوبينا كنغو عربي كوريكرا أو ونغار كبينت أدلين شيغون إي وسمي أيو سيهين نارتيق إي وسمي أم بيتي تودرتون تكوسوسمي تسيوغي إنجار دو جمي تندر رجاد ويكاشرمي إن الردول سيهين نارتي السندوغور الناباتي أي من ويري إرغي وصفيري أروم خالصر الناجي يعني كان ويريكو متعاونين خالص. إذا كان مشكلة وير حصليكي الناس البلد الكبار يقعدوا عشان كاتير تيغا ررقي الريبولي قالت ررقي في 5 دقائق في 10 دقائق يصلحوا سركة وبعدين يا كلجي سوار كلجي أترى يكو أصل إنونجوجي كلجو غداغتا وتيجو بيت الرأي يكو أشاغتا سوار الشكر الرجي كأن النمبر الحاجة الحصليمة سنم موجو بيقوموا حبايب كل يعني حاجة والمشكلة والحصليب وكده
قبيلنا الدولجي كانوا بيعرضوا عليه. ما فيش واحد ولا في يعني شاب ويكوري أو فرح ويكوري ما ينفردش برأيه أو يقول رأيه، لا. لما تكي حاجة ويتر كده مشكلة ويرداكي ويتر كده، لا أرجوير أنن دول ويرده أنن دولجي جورجي بويتر تربى وينجي من يعنندك. أيوة ده هي حاجة شيء كشغليرين جو يعني مصريتي تاكا صورير أنا هي حاجة مصريتي تاكا نتشير شغل درا سواحي قلت تاكا نتشير شغل درا ناي سهلو جزير سهلو تاكا هي حاجة شيء فرش جونغن دا ماني عربينا فرش كونا أوري راسا شيء أوري يعني حاجة ملقا شغلير هي شبريمة محفظة شيء تاجية شيء هي حاجة ملقا شغلير كل حاجة يعني كشغلير ويعني أرجوير أنا حاجة نبيتنا حاجة مكوم أنا نبيتنا حاجة إكتين بو يعني ما أنا حاجة مغركوزم ولا أنا نبي مغركوزم ولا أنا حاجة عوركة بطلات كوزم زمان آدمی غواری ويردكي جورتو دكتر أركات ترسا حلف بارتو دكي حرجلتو دكي إنجلجي غنيس عقدل السوالة دكتور ناجوكم ولا دكتور ننجر كوير بوكمنا حتى برو غواري اسكنواتي ولا اين اسكنواتي اين ارتاكنا اسكدس سجوري كتر أركات كده ايشته غسكنا اسكدس افيغونا ستاسا افيغونا التهريسا عادل الصدولسا يا دميرنا السنيبو سادمي غواري أنا غواري أسكدر جوجس التهري جونجس فرحي جون التهرسو دولي قالوا دبر الجوز إيشي أسكدر جونجس كوال لك وده إيشي مغصة عيادة شيك النجس أسكدر كو يعني اللي تكود الدوغو بسيط ده نترتيج ما قدريكم ندوغونا قديك التهري السوتنا ندوغونا قديكي يعني الدقيقكم ندوغوك أسكدر جونجس التهري جونج دوغورغونا الدقيقكم زمان تيجير نولجي وردين نواتجي آدم ملة جوري رنجو اللهم تنفسك بهدليس من ناي طبعا يعني ولا هلو كي من يبوكم طبعا أركون ذاك سكرو تيجير رو يلك طبعا اختلافوس يلك ورديه كي لا قدر الله آدم جوريرة بس يلك أكتر حاجة لك القلب ناس حزن دوقت في القلب ناس ولو جوريكا تناس سيدي من يرنجو كذا شيء تور ديجر رنجو يلك إنجلك دام يلك علمتك وديرون سنجا آدم فهموا سرس حاجة كل برضه أنا وير كاتورديوسكي كاتوشي مالله كام يوم بكذوك كرياو جتر في التاركو غداقو عشاقو من نايت النايت تما وقت دابنو كجرنا السبر آدم التاريخ طبعا مشارة تيم ورنجال لازم كالكب نيرنجا شيء مالله دور كنتين ده لحد ما كاتو كمال دي جون بكذو هذا اللي حصل دلوقتي والحمد لله كمان التغيير ده يعني ده كان اهم تغيير كنا عاوزينه يعني اهم تغيير اوزيسون حسناني وحصلوا زوجس الحمد لله ان ايه حزن ولا زمان قالك منه إليك حزن قلب رنص أرجوير كنيتشي عرونا تارجونا كنيتشي غوري إتشلما ولا ديبكو عربيكونينا كنيتشي الجيمنا أرجونا ماني توكو بروغو إركيدر نواتيجي توكو تكودو ماني أفي ديشكي وأفيجو ماني كولوتكي عاركنا بلي بروغو تكودو كولوتكا عاركنا بل ولا سهرشي داكو وايجي سهرشي داكو نقول على لغو قول على كورغوسكو قلالة جلو قلالة كورغوسكو شال جلو وكنا تكا كوي دورا ويدوسكا فتمانين دور عزيز كوادي تكا الله إنجي كي واركيد كلا تنا نقول بينيجي أكتر أي كاغا كسوي شيء مليرة اللي فيها تنجار دول الجورة تنجار فرحير محطة الجورة جبل تبر الجورة سوان نار تر الجورة عبن نار تر الجورة أهلي سر الجورة شيء مليرة الجورة جو كان هذا ميجي هركن عندورا عويرة تاكا هركن الله شاتيكون أورا نقود الدفيرة من إيزيكون أجاورا من يتيكون أجاوليكون التارا فجر مقدون أرجون هركن يتيجي منيرة يعني قد بورا وكده ممكن فجينا داني قبريجي الله كفير يعني كانت شيء قويري هجولش يعني أول ما أشوفه ناللي نواتي استفيكي كاكيرينغو بوغيركا بوكيكت وين كان لهم لغاية ما نتجوز التكرهم بكو
بس الله باب كويدي يعني ما كان ولا هوكم نويده فلان نجيب عليه فلان بختاره لا إنقالك دام هنا لو اشترى يلا تغذيته نصيب كوين نصيبكم بس هذا لك كشكل الحمد لله عايشين مع بعض لكن أنا كويت مني لكن ترجع له قول له ما نيجون بس أي سهرة كوال جاي تسهل لندرس سهرة كوال جاي لندرس إزاي أرنان ما نشيء كوالي أنجيم بروي أنا كجيت بروي ينقو كوالي عربي كونيما أرجع يصير سهل لا كده تجمعتون لازم سهرة جي أوركي أرجع سهرة ترجع يا الله عافية يعني سهرة سهلنا كوال سهل قندر دنيا كوالتو آدم نالسو تمسي كسرغروسو ونبتيغو مسيلغو السنغاركو اويتيغو urtigo bishirko tenna wartigi issigirgi imma le sairto ta in itteke o wirkidisu inno ilahi werdangi imma lega o singi wide argo ademgo ilahi gonna kummagi buwero ko walloto ke mal bokko يعني بعد ما هركد فترة النهر قال له تنمو نتشيغو مليغو غاشوريتشيغو تنشي ملا كديتشيغو مليغو جسرقي تنا 40 يوم بكتب بكلنجي قال له عريسنا ترسي تشاو جوس وبعدين ولا دقو غويري إن مهري وإن دقو جينا اللي دلوقتي آلافي غويرة دفيرني غويري داكم كل الحكاية يعني 100 جنيه 150 يعني الأغنياء الغني تشي غويري كانوا 100 جنيه كي كانوا الدفيسة وكانوا ما كانش فيه تكاليف من لداكم ولا من وبعدين جوجيرتوني قال له جوجرر قال له بيقدموا لهم ولا وايده يلكد حاليا مكرونه في الافران مكرونه فرم مانيتشيما ما كانش فيه حاجه زي في الاول كان في ناس ويريغو في التاكل ريجي فوقيه اللحمه والرز كانوا بياخدوا الإكاغوس ما كانش وبعد كده في تقدم شوية حصل كانوا بيطبخوا شوية صلصة ميكرا كوسا ما بامية ما جاكود ما إما هنغوغي كجور صحن سينية تشيرين دو ورده اسكرو سيركي كان خمريت كو كاغيغو ناغاو جو سكاتو ما كانوا بيأكلوا آدمية أكل كدير سأكل آديرغو جاكوتكو كاغيغو سن كاغيغا وسيرغي جاكوتكتن دغو ربوندو بابوغوندور فيتيغا وسيرغي دماغتن دغو ربوغوندور umburnesga waska umburnesga bogundur fitiga waska umburnesga bogundur erkene chirgo nashif kodda milahi goddar عشان اشكرتي تشينجور اشكرتي تاكا كلنان اشكرتي بران دينجورو ناشف كاو بلد دينجورو ملاح كون اورل نهيل وچي كون اغاورو انا فجرو تنغو اوجي تباهر كوتتيب اي چي كون الفاتوري كون اوسر غدا چي كون اغوس
erkinina khabizi agawrar gawarin ngugi arusan dima خاينو قرقوشته أصل بسكوتكو بتيفوركو كحك المحشيو وغيريبة وبسكوت بالسمسم يعني أنا اللي مليت النهار كفرتوكو طبعا يربرو ملتوت كجابرو كفر النهار عشان كفر النهار كنا كده نجري حدنا نجور هلا ودي الخبيزي قرقوش كده يربو أشكرتشنا إنه بيتنا أشكرت الجريمة تكنا عاد نجري حير ونخبيزي شايل أو تجير عروسة عريس كاغونا دمي أقول تجير كفر تركي نويرنك قلبي عروسة قلت الناس صاحبي قلت الناس جونا شكرت شو تكلا الريحيري خبيز يجي قدمت تجير صباحية تجولي ايه يعني ده هيدا أجيرك بس عشان أنا كل يوم نكلكينا ورنجا ولا زحمة ولا ده هيدا أجيرني يعني عاد من الحاجة ما لا حبك اليوم حب يرباكرو عاد ملقا قوت الجير ملقي انما النفر كل يوم نكنك باكرو مع نفسي يعني في البيت كده كانت تركوني اجاور هلك يوم فجر بدي تشغلي برا هلك خلصت ان شاء الله يعني قرقوش الكي يعتبر تبع حبة في الليبو اصل ان شاء الله بقى باجي بكملها باذن الله بسكوت كل نواعي ميغونكي الفجر كفرتوك الفجر بداية عروسة طبعا بتكونش فاضية اصلا عروسة في الليبو عروسة تفتش بقى تجي ما حبايبي ومن لقى ويري فجر كو خبيز كاغاور ويري ودفع بكو خبيز كاغاوي دفع بكو فجر فطار كاغاو تجيرا اشكرتشيني كريجي فطاري بوصل نهار كو قلبي غدا رتور غدا كاغاو تجير غدا كاغاو سو كو قلبي عشاقي كاغاو تجير قلبي اركلينار كلا بقى زحمته كنت لما اللي اركلينارتي عشان تنديو اكتر حاجتي أركني النهار كي خبيزي جاوسكا مننا فطارك فجر فطورك الساعة دانا فجر وزاد التور مطبخير عشان الفطار بيكون الساعة 7:30 فطار بيل فجر فطور وبيجي وارد كربجاوي كتير ده النهار كغدا على طول دفاعتي لرتوك غدا جاجاو غدا نهار وجيجو بقى طبخ جاجاورا ما محشياتكو مكرونة تشيو نواشي في معان عشار عند سهلو حاجة وردا إركني وردا كي حتى إركني نادمي دو كاكرنغو بردو آدمي السعيديرا من ناي كاغ مينلجي ماني مينندك بيني مينندك كاغ ميني ودا تركرب بنفهم لازم ملقة تجرى عشان تمبرر كاغ ميني لاغ ورتكب نودا ايه كاغ مينلجي هنا انو بيشي انا سهل ثم سيزاتو كما ولك يعني ايه كاغ ميني حسبنا من ارمل ليك يا الى ويرر ان شاء الله تاك ودا سهل يوم موتوسيكل كوي ان شاء الله بمستيكن ان فياتك